هذه اول تجربه ليا في الحرث، domaine اللي ما عارف فيه والو. هاد التجربة اللي تقربكم من حياة الفلاح واخا غير شويه. ما ديوهاش عليا، انا بغيت غير نتصور، بغيت نشوف كيجي معايا. من الشوفه كيبان ساهل ولكن صعيب بزاف، حيت خاصك التقنية باش ما تخسرش الحرث في الارض. هاد التجربة عرفتني بان داك النبتة اللي كنشوفوها في الاخر واجدة راه دازت مراحل بزاف وتماره بزاف اللي كيضربها مسكين الفلاح باش كيوصلها لكم لداركم، على شكل زرع ولا على شكل خضرة ولا على شكل شحال من حاجة. هنايا واخا يا ما يوريني مسكين مازال ما شديتش، مسكين فقصتو حتى ولا مسكين كيرمي يديه باش يوريني كيفاش ندير. صافي عذبتو مسكين. مسكين عصبتو حتى ولا قال لي نوض نوض اوليد حيد خليني نكمل، راه جايين نخدمو هنا ماشي جايين نلعبو. مسكين هو اللي تينوض يبدا تيسوق. وخليكم معنا مازال جاي الخير، فيديوهات كثار ان شاء الله في هاد ال domaine ودومينات اخرين. وما تنساوش اشتركوا في القناة وخليو لنا داك الاعجاب الى عجبكم المحتوى. bye bye.